مساء الخير، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ انا عايزه انصحكم نصيحه كده، لان انا شفت فيديو على اليوتيوب لقناه بتقول ان هي غسلت الاطباق او المواعين في غساله الملابس، اللي هي الغساله اللي قدامكم دي بتاعت البيبيهات الصغيره دي. يا جماعه الموضوع ده على فكره هيبقى صعب جدا. مع احترامي لفكرتها، هي ممكن تكون يعني فكرت ان هي تريح الناس، بس صدقيني الفكرة يا اختي ما فيهاش اي راحة. ليه بقى؟ وكمان خطر على الاطباق بتاعتنا ودوشة. ليه بقى؟ هقولك ليه. اولا، المروحة بتاعت الغسالة في الارضية، مروحة الغسالة دي البيبيهات واللي عنده دي موجودة في الارضية، فلما هتلف ازاي الاطباق هتلف معاها واحنا كل اطباقنا صيني وملاميل وبايركس وازاز؟ ازاي يعني؟ والكوبايات كمان. دي اول حاجه. تاني حاجه، غساله الاطباق بتترص رصه معينه، وليها كده زي المطبقيه بالظبط فتحات للاطباق عشان تترص فيها، ومكان مخصوص للكوبايات. طب ازاي احنا هنرص الحاجات دي كلها على بعض في الغساله؟ هتبقى بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. فطبعا في اطباق كتير مش هيدخل لها الميه ومش هتنضف. دي اول حاجه. طيب تاني حاجه او تالت حاجه، ان احنا هنحط مسحوق في الغساله والغساله هتغسل. طيب لما نيجي نشطف لازم هتغيري الميه وهتشطفيها. طيب شطفتي وغيرتي الميه، اولا لازم كده انت يبقى الغساله بتاعتك بقى في الحمام، هتغسلي الاطباق في الحمام عشان تشيلي الميه من، او تفتحي خرطوم الغساله عشان تغيري الميه. طيب هنيجي نزود الميه، لازم تشيلي كل الحاجات، المواعين اللي موجوده او الاطباق اللي موجوده في الغساله، علشان خاطر الحاجات الرز بقى يا بنات والخضره والحاجات اللي بتبقى ببواقي الاطباق. طيب ما هتروح فين؟ هي بصوا الغساله نفسها ليها فلتر اهو، يعني الغساله ليها فلتر، وده يا بنات الفلتر ده للوبره، ده بيسحب الوبره انما ما بيسحبش، مش هيسحب لنا رز ومش هيسحب لنا خضره ومش هيسحب لنا بواقي الاكل يعني اللي بتبقى موجوده في الاطباق، فبالتالي هتبقى موجوده تحت الاطباق، فدي حاجه مش نظيفه جدا. يعني ازاي بقى؟ فانا هضطر اشيل كل المواعين من الغساله واغسل الغساله بتاعتي. ده لو عرفتي اصلا تشيلي منها البواقي انت بسهوله، لان طبعا اديكم شايفين ان الغساله ليها حرف اهو، مش هينفع اللي هو بتاع الباب، مش هينفع ان احنا نفضي منه البواقي والحاجات دي خالص. فبالتالي انت كده بتاذي نفسك وبتاذي الغساله بتاعتك بتاعت الملابس، غير ان الغساله نفسها هتتزفر. يعني انا مثلا اكون واكله سمك واحط الاطباق او المواعين بتاعتي في الغساله بتاعه الملابس بتاعتي وبعدها اغسل بعدها الهدوم، مش هينفع خالص. انا هوريكم غساله الاطباق ازاي بتبقى رصتها، وان هي موجوده وكل حاجه ليها مكان، وكمان هي ليها رشاشات. فاهمه؟ هي ما المواعين نفسها او الاطباق ما بتلفش. احنا هنا هنلف ازاي؟ شايفين؟ استنى انا هحط حاجه صغيره اهي، المروحه تحت اهي، هتلف ازاي؟ طب ولو لفت الاطباق والمواعين اللي محطوطه فوق بعض دي هيدخل لها الميه ازاي كده وهتنضف ازاي؟ يعني حاجه بالعقل كده يا جماعه، مش اي. يا بنات غساله الاطباق بتاعتي انا هفتحها لكم وهوريكم ازاي بقى غساله الاطباق مختلفه تماما. بصوا، غساله الاطباق ليها سلتين كبار زي ما انتم شايفين كده، رفين يعني او درجين كده، واحد اهو واحد اهو، هوريكم كل واحد على حته. بصوا ده ممسوح كده مسطح زي ما انتم شايفين، للحاجات اللي هي مش هينفع نوقفها على جنبها كده، زي البولات والكوبايات. يعني الكوبايات اهي هتحطيها كده اهو كده، والمكان ده للاطباق الصغيره زي ما انتم شايفين كده، يعني كل الصف ده كده للاطباق الصغيره زي اللي انتم شايفينها دي كده. ماشي كده؟ المواعين اهي مفيش حاجه، او الاطباق مفيش حاجه جايه على حاجه، يعني كله هيطوله ميه، مفيش حاجه جايه على حاجه. شايفين اهو بالمنظر ده كده اهو، المنظر ده كده اهو محطوط ترصي الحاجه. الرف اللي فوق زي ما قلت لك مسح كده عشان كده. طيب الرف اللي تحت او الدرج اللي تحت، الدرج اللي تحت اهو الجرج انت كده بصوا عباره بقى عن ايه؟ عن يعني ممرات كده زي ما انتم شايفين كده، بنحط فيها الاطباق ومفيش حاجه. بصوا في فراغات ما بينهم عشان الميه تدخل بينهم كلهم اهي كده بالمنظر ده.
وفي سله طبعا للمعالق والشوك والسكاكين والحاجات دي. شفتوا بقى ان هي مرصوصه رصه ان كل طبق يوصله الميه مظبوط عشان يبقى نظافه. ده غير ان طبعا هي بتبقى على درجه حراره عاليه جدا وبتعمل عمليه تعقيم جامده جدا. بتشتغل ازاي بقى؟ بصوا الرشاش ده، فيها الرشاش ده. الرشاش ده هو اللي بيوزع الميه وبيضخ الميه لفوق، وعشان كده المواعين كلها بتتغسل وبتبقى زي الفل. طيب الرواسب بقى اللي بتنزل من الاطباق اهي، بصوا بقى ليها صفايه مخصوصه اهي اللي بتصرف منها الميه. انتوا شايفين اهي الرواسب اهي مطرح الاطباق، انا ما رضيتش اشيلها. بتتعمل على الشبكه دي، واحنا بنشيلها بمنتهى السهوله بعد ما بتخلص الغساله الدوره بتاعتها. بنشيل المكان ده، الجزء ده كده بسهوله، وبيتغسل على الحوض. شفتوا بقى ان غساله الاطباق معموله خصيصا للاطباق والملابس للملابس، واحنا مش هينوبنا الا يا اما الاطباق والمواعين بتاعتنا تاخد ميكروبات من الغساله، يا اما العكس. فعشان كده انا مش حابه الفكره دي خالص.